طب بدي ايدك كده. بتطلع فلوس ولا ما بتطلعش؟ طب بتطلع فلوس ايه؟ ها؟ طلعت فلوس ولا ما طلعتش؟ مش شغال على طول طلع فلوس. شوف بتطلع فلوس اهي. ده ليه؟ صدق بتطلع فلوس ملايين. ده ليه بتطلع فلوس؟ ده انا بلعب شويه كده. يا مكنه ولا خش كده شويه مش عايز تنزل ليها. ده احنا بنركبها بقى ونمشوا 5 جنيه والباقي بعد العشاء. انزل بس يا بصلايه كده. انزل يا ها بصلايه اتكل على الله. اتكل على الله ليه؟ ده حماره بتشيخ فلوس. ايه بعد يا انا اشتريت الحمار. انا اشتريت الحماره وقفت. هشتري حماره. اشتريها بكام؟ 5 5 جنيه. جنيه. انت بتشتري الكيس بقى؟ الباقي بعد خلي بالك يا ابو صلاح انا بجيلي فتره عايز اضربك ومش عايز اضربك. هتضربني؟ تضرب كبير المنطقه تعمل كده يجي لك فلوس. ماشي بجيب فلوس ليه؟ بس بتنشحن. بتشحن؟ مش لا فيشه بتاعت كهربي. لا ده